يو استكمالا للفيديو السابق. بالمناسبة لعبة بليس أنليشت اللي أنا ذكرتها في الفيديو اللي فات لم تعد متوفرة سوى على البي سي فقط، عذرا للخطأ. كمان أنا بذكر في الفيديو هذا الألعاب المتوفرة على البي سي والبلاي ستيشن تكون متوفرة على المنصتين، مش متوفرة على منصة واحدة بس. الآن فلنبدأ الفيديو. كلنا فاسدون، كلنا فاسدون، لا أستثني أحدا حتى بالصمت العاجز الموافق قليل الحيلة. لعبة جنشن امباكت. جنشن هي لعبة RPG بعالم مفتوح كبير رائع جدا، يمكن استكشافه بطرق مختلفة، التحليق أو السباحة أو التسلق وخلافه. أيضا اللعبة تتميز بستايل الأنمي. اللعبة تمتلك قاعدة جماهيرية ضخمة جدا، أكيد أي حد سمع عن لعبة جنشن امباكت، مشهورة. كمان اللعبة متوفرة مجانا على منصات البي سي والبلاي ستيشن 4 و5 وعلى الجوال اندرويد واي او اس. ايضا اللعبة تدعم الكروس بلاي بالكامل، وده شيء ممتع جدا. يعني مثلا لاعب الجوال يقدر يلعب مع صديقه اللي يلعب على البي سي او كونسول وهكذا. التالي بلاك ديزرت اونلاين، المحبوبة والمحببة الى قلبي. MMORPG عالم مفتوح جميل جدا. ايضا اللعبة للأسف مدفوعة، لكن بينزل عروض مجانية كتير جدا عليها، وانا شخصيا حصلتها مجانا على اقوى منصة ستيم العشق. اللعبة متوفرة على بي سي وبلاي ستيشن 4 و5، ايضا اكس بوكس 1 واكس بوكس سيريس اكس واس. كمان متوفرة على الجوال اندرويد واي او اس. لعبة قوية جدا اذا ما كانتش الاقوى، وكمان اللعبة مستقرة، مفيش مرة اللاعبين سحبوا عليها مثلا بسبب مشكلة او بسبب تحديث ما عجبهمش، لا، اللعبة دايما في نمو مستمر من ناحية محتوى اللعبة، كمان الازدياد المستمر لعدد اللاعبين في اللعبة. اللعبة تدعم الكروس بلاي ولكن جزئيا، يعني بلاي ستيشن 4 يقدر يلعب مع لاعبين اكس بوكس 1، وبلاي ستيشن 5 يقدر يلعب مع لاعبين اكس بوكس سيريس اكس واس. اما البي سي بيلعب في مناخيره لوحده، مالناش دعوه بيه. اللي بعده لعبة نيفر وينتر اونلاين، لعبة MMORPG مجانية متوفرة لأجهزة البي سي وبلاي ستيشن 4، أيضا متوفرة للإكس بوكس 1. اللعبة خفيفة جدا، كمان مساحتها تعتبر صغيرة بالنسبة لنوع الألعاب هذا. اللعبة دي مقتبسة من اللعبة الشهيرة جدا دينجن اند دراجون، وللأسف لا يوجد لعب مشترك بين المنصات، أي أنها لا تدعم الكروس بلاتفورم. قد تكون رسوميات اللعبة مش أقوى شيء، لكنها تمتلك عالم رائع وأيضا دينجن قوية وممتعة. اللي بعده لعبة ذا إلدن سكرولز أونلاين، لعبة MMO بعالم مفتوح هائل يحتوي على مساحات ضخمة ومتنوعة. للأسف اللعبة دي مش مجانية، مدفوعة، ولكنها قوية جدا وكان لازم أذكرها. اللعبة متوفرة لمنصة البي سي وأيضا الماك او اس واكس بوكس 1 واكس بوكس سيريس اكس وسيريس اس، كمان للبلاي ستيشن 4 وبلاي ستيشن 5. اللعبة تدعم الكروس بلاتفورم جزئيا، لاعبين اكس بوكس بيلعبوا سوا ولاعبين بلاي ستيشن بيلعبوا سوا برضو عادي، اما البي سي مرمي لوحده كالعادة. اللعبة بتديك حرية كاملة في تصميم شخصيتك، من اختيار العرق والفئة الى تصميم مظهر الشخصية، وصولا لتصميم مهارات الشخصية وقدراتها لتناسب اسلوب لعبك. قصة بتتحدث بشكل مستمر، اللعبة مليئة باسرار ومغامرات ملهاش نهاية. اللعبة كبيرة جدا ومن الصعب انك تزهق منها بسبب كثرة المحتوى الشيق الموجود في عالم اللعبة. اللي بعده لعبة باث اوف اكزيل MMORPG خريطة بعالم خيالي مظلم. اللعبة مجانية ومتوفرة على البي سي وبلاي ستيشن 4 واكس بوكس 1 وايضا الماك او اس، ولا تدعم الكروس بلاي. احد الاشياء اللي تميز اللعبة دي هي المهارات. اللعبة تمتلك نظام مهارات عميق ب7 فئات اساسية و18 فئة فرعية. كمان تمتلك اللعبة شجرة مهارات ضخمة بتسمح لك بتخصيص مهارات شخصيتك بشكل كبير، واللعبة تم إصدارها في 2013، إلا إن تحديثاتها قوية جدا من ناحية الإضافات وكمان تحديثات تصحيح الأخطاء، فمش هتشعر مثلا إنك بتلعب لعبة قديمة، لا. اللي بعده لعبة بلانت سايد 2، هي لعبة إطلاق نار من منظور الشخص الأول MMOFPS. اللعبة مجانية متوفرة للبي سي والإكس بوكس 1 وبلاي ستيشن 4. كمان لو انت حرفيا من عشاق MMO فاللعبة دي أقل معركة بيشارك فيها مئات اللاعبين. في معركة بتدور بين 3 فصائل، كمان في المعارك دي بتقدر تستخدم أسلحة متنوعة وبتقدر تغير بين الأسلحة بسهولة، ده غير طبعا عدد مهول من المركبات اللي بتكون موجودة في المعركة. يعني باختصار انت هنا بتكون وسط حرب بدون مبالغة، حرب فعليا. فلو انت بتحب ألعاب MMO وفي نفس الوقت شوتر، فما فيش خيار أفضل من الطماطم، ما فيش خيار أفضل من اللعبة دي. شكلي جعان، هاكل وارجع أكمل. اللي بعده لعبة تروف
او تروفي مدري. لعبة MMORPG رسومياتها تشبه الى حد ما لعبة ماينكرافت. اللعبة مجانية متوفرة للبي سي واكس بوكس 1 وبلاي ستيشن 4 ونينتندو سويتش وايضا الماك او اس. للاسف اللعبة لا تدعم اللعب المتقاطع عبر المنصات. تتميز اللعبة بأسلوب لعب سريع وممتع. كمان عالم اللعبة واسع جدا وتحتوي اللعبة على محتوى ضخم ومتنوع أيضا. حتى نظام المهارات عميق مش سطحي، يعني ما تحكمش على اللعبة من مظهرها. اللعبة قوية جدا. اللي بعده لعبة سكاي فورج، لعبة أكشن خيال علمي MMO بخريطة مبهرة عالمها يشبه عالم فيلم أفاتار، متوفرة مجانا على البي سي وبلاي ستيشن 4 وإكس بوكس 1. وكمان اللعبة بتدعم اللعب المتقاطع عبر المنصات الكروس بلاي. اللعبة بتحتوي على محتوى ضخم جدا يناسب أذواق كل اللاعبين تقريبا. دايما كل ما تزهق من شيء معين هتلاقي شيء جديد يبهرك في اللعبة دي. كمان في فعاليات كتير ممتعة بين اللاعبين وبعضهم. اللي بعده لعبة ديستني 2، لعبة شوتر من منظور الشخص الأول أخرى معانا في القائمة، وتعتبر MMO. العالم في اللعبة دي غني بالمحتوى، خصوصا إنك هنا بتستكشف كواكب وأقمار. اللعبة متوفرة على بلاي ستيشن 4 و5 وأيضا إكس بوكس 1 وإكس بوكس سيريس اس وإكس وطبعا البي سي. كمان الحب كله اللعبة بتدعم اللعب المتقاطع عبر المنصات بالكامل. اللعبة بتمتلك قصة رائعة لأن ده محتوى اللعبة الأساسي، وفي أنشطة متنوعة زي المهام التعاونية أو قارات اللاعبين وخلافه. كمان تقدر تجمع الأسلحة والدروع أو إنك تصنعها. بصراحة وأنا بشوف وبجمع معلومات عن اللعبة دي اتحمست إني ألعبها. لكن عندما ذهبت لتحميل اللعبة جاءتني الصدمة التي تأتيني في كل مرة أذهب فيها إلى متجر ستيم، وافتكرت أنا ليه ما حملتش اللعبة دي. ده انت العيشة معاك تأثر العمر يا شيخ، حرام عليكي. أنا هروح عند أمي. المهم إلى هنا يكون أخيرا انتهى هذا الفيديو الذي كان بطلب من أستاذ شلايم سابقا. نراكم الفيديو القادم على خير، أو السنة القادمة مش متأكد. بيس.